السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج، لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف أخ يقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام أخي. بالنسبة لقرعة DV 25، متى يرسلون الرد لإجراءات المقابلة؟ إذا هنا سبق أنني وضحت أخي الكريم عبر القناة بالنسبة للقرعة العشوائية الأمريكية. بالطبع لازم أن نتبع الإجراءات ما بعد الفوز. عندما نفوز نقوم بإرسال استمارات DS. ما بعد استمارات DS تصدر نشرات شهرية، وهذه النشرات الشهرية نجد بها الكاس نمبر أو أرقام الفائزين الذين هم معنيون بأنهم سوف يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة أخي الكريم، لكي تتضح لك الصورة. هنا عندما سوف تجد الكاس نمبر الذي يخصك أو رقم فوزك في النشرة الشهرية، فأنت إن شاء الله معني بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، سواء عن قرب أو عن بعد. هذه هي الإجراءات المتبعة ما بعد إرسال استمارة DS 260 أخي الكريم. وإذا أردت أن تعود إلى حلقات عبر القناة، سوف تجد بأنني وضحت نقاط مهمة ما بعد إرسال استمارة DS من طرف الفائزين. ليس كل من هو فائز بالقرعة الأمريكية وأرسل استمارة DS سوف يأتيه الموعد مباشرة أخي الكريم. لازم الانتظار والصبر. هنا الانتظار والصبر هو سيد الموقف، لأن هناك إجراءات تتبع إلى أن نتوصل برسالة الموعد والمقابلة. وبالطبع ما بعد إرسال DS التي يدرسها مركز كساسي بالولايات المتحدة، ثم تصدر أرقام الفائزين المعنيين بالتوصل برسالة الموعد، ثم عندما يتوصل الشخص الفائز بالموعد، فإن شاء الله ممكن أن يتم الإجراءات لترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب للمقابلة. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف حنين. تقول: أخي لو سمحت، إحنا رقمنا نزل في النشرة منذ أشهر وإلى الآن لم يصل لنا إيميل لتحديد لنا موعد المقابلة. مع العلم نحن فائزين من آسيا، ومقابلتنا حددت في أنقرة بتركيا، وإلى الآن لم تصلنا الموعد، رسالة الموعد. ماذا يعني هذا؟ إذا هنا إذا كنتم أنتم فائزون بالقرعة الأمريكية بالطبع، فهنا أنتم كما تفضلتم قد صدر رقمكم في النشرة، وللأسف الشديد لا زلتم لم تتوصلوا برسالة الموعد. وكما أكدتم بأن الكاس نمبر الذي يخصكم طلع منذ أشهر. إذا هنا على السريع وعلى الفور لازم أن تقوموا بإرسال استفسار إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة، لأنه لم يتبقى إلا القليل، وسوف تنتهي إجراءات استقبال الموعد والمقابلات التي تتعلق بفائزو DV 24. إذا قوموا على السريع وعلى الفور بإرسال استفسار إلى كساسي. مفاد الاستفسار هو أن رقمنا صدر منذ أشهر ولا زلنا لم نتوصل برسالة الموعد بدون جدوى، وبالطبع ممكن أن يحدد لكم الموعد قبل نهاية إجراءات DV 24، والتي سوف تنتهي في 30 من سبتمبر من هذا الشهر، أي شهر 9 من سنة 2024. هذا هو الإجراء الذي لازم أن تشتغلوا عليه، رغم أنكم تأخرتم، وهذا قد نصحت وقد أنذرت سابقا عبر القناة كل من صدر رقمه في النشرة الشهرية وتأخرت عليه رسالة الموعد والمقابلة. بالطبع صدر رقمه منذ أشهر، فأكدنا لازم أن يشتغل الفائز على إجراء استباقي لأجل التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذا أنتم كما تفضلتم بالطبع رقمكم صدر منذ أشهر ولا زلتم لم تتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة. قد تأخر
أو تأخرت عليكم الإجراءات الأخيرة للتوصل بالموعد. وبالطبع أنتم الذين يعني أخرتم أنفسكم وظلمتم أنفسكم. إذا هنا ننصح بإرسال استفسار إلى KCC على السريع وعلى الفور لكي تتم إجراءاتكم قبل انتهاء إجراءات DV 24، لأنه في 30 من سبتمبر من هذا الشهر سوف تنتهي مرحلة استقبال الموعد والمقابلات التي تخص فائزو DV 24. وإذا انتهت في الوقت المحدد لها فليس هناك من شيء فعله من طرفكم. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ عماد رشدي، يقول: السلام. وعليكم السلام. فضلا منك توصلت برسالة من أنفاسي أنه قد بعث إلى القنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء عن فيزا خطوبة. هل أملأ استمارة DS 160 قبل توصلي برسالة الموعد؟ ولك التوفيق. إذن هنا الأخ عماد رشدي نؤكد لك وبالتأكيد لازم أن تشتغل على ملء استمارة DS 160 قبل توصلك برسالة الموعد. للتأكيد من جديد عليك بتعبئة استمارة DS 160 قبل توصلك برسالة الموعد والمقابلة. إذن لديك الوقت الكافي قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة. أتمنى الأخ عماد رشدي أن يكون الجواب واضح، ولا بأس أن تشاركنا إن شاء الله البشرى في حالة أنك تحصلت على فيزا خطوبة، وهذا سوف يظل في ميزان حسناتك، لأن هناك بعض الإخوة والأخوات لديهم كذلك فيز تتعلق بفيزا خطوبة، هذا لكي يستفيدوا من تجربتك. وممكن أن تضع التجربة ولو لمحة بسيطة من بداية الإجراءات إلى الإجراءات الأخيرة عبر تعليق في القناة، وإن شاء الله نتمنى لك التوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ عزيز الركبي، يقول: السلام عليكم أخي. وعليكم السلام. أنا من المغرب، لدي أخي يعيش في أمريكا، لديه الجنسية الأمريكية ودفع لي لم شمل، لكن مرت 15 سنة لا يوجد شيء. هل من شيء يمكننا فعله لتسريع الإجراءات؟ أخي بولاية تكساس، متزوج ولديه عمل جيد ويدفع ضرائبه إلى الحكومة الأمريكية بشكل دوري، دفع بدون محامي. أنا عازب لم أتزوج قط. إذا هنا الأخ عزيز ركبي، سبق أنني أجبتك، وممكن أنك لم تقم بالعودة إلى برنامج أسئلة وأجوبة لكي تعرف أكيد بأنني أجبتك عن سؤالك. المهم سوف أجيبك بالمختصر المفيد. ليس هناك من شيء لتسريع الإجراءات. بالطبع أنت كما تفضلت قلت مرت 15 سنة. هنا ممكن للأخ يقوم بمراسلة، هذا هو الإجراء الذي ممكن أن تشتغلوا عليه، يقوم بمراسلة National Visa Center Embassy بالطبع لكي تعرفوا مكامن الخطأ أين هي، لكي تعرفوا مكامن الخطأ أين هي ولماذا هذا التأخير. ليس هناك من شيء. ولكن بالنسبة لتسريع الإجراءات أخي، التسريع هنا نؤكد في قانون الهجرة الأمريكي إلا في حالات استثنائية سبق أنني وضحتها عبر القناة، ممكن أن تقوم بالعودة إليها. أنتم بالطبع ملفكم هو لدى ناشونال فيزا سنتر طور الدراسة والمعالجة. الصبر والانتظار هو سيد الموقف، وفي حالة أنه طالت المدة مثلا 6 أشهر أخرى أو سنة، فممكن هنا أن تلجأوا إلى محامي هجرة بأمريكا، سوف يقوم الأخ بهذا الإجراء داخل الولايات المتحدة. وبالطبع المحامي سوف يقوم ببعض الإجراءات الاستباقية. وهنا بالنسبة للأخ مخول له أن ينسق مع محامي الهجرة بالولايات المتحدة، وبالطبع سوف يدفع له واجبا لأجل هذه المهمة التي سوف يشتغل عليها المحامي لتتبع الإجراءات الأخيرة التي تخص ملفكم أخي الكريم. وهنا كل صغيرة وكبيرة، في حالة أنه لم تتضح لكم مراحل الملف القادمة، ممكن أن المحامي سوف يسهل عليكم بعض الأشياء التي سوف تظهر لكم مبهمة، ولكن عن طريق المحامي سوف يسهل أشياء
ممكن أنها تخدم مستقبل ومسار الإجراءات الأخيرة التي تخصكم. إذن عزيزي الركبي، هنا لا داعي للقلق، أنتم اقتربتم من يعني التوصل إن شاء الله برسالة الموعد والمقابلة مستقبلا لإتمام الإجراءات والحصول على فيزا لم شمل الإخوة من طرف الأخ الذي هو مقيم بولاية تكساس. أخي الكريم، لا داعي للقلق، لأنه المدة المتبقية ليست هي المدة التي صبرتموها وانتظرتموها كإجراءات على يعني الملف الذي هو مقدم لدى دوائر الهجرة بأمريكا. إذن الوقت المتبقي قليل مقارنة ب15 سنة التي مرت، ولا داعي للقلق، مسألة وقت والصبر إن شاء الله وأمورك تمام. وأنصحك أخي أن تتابع القناة، وفي حالة أنه لديك استفسار آخر فأنا إن شاء الله سوف تجدني دائما في خدمتكم، وعند أيها استفسار تريدون طرحه سوف أجيبكم أخي، وبالتوفيق. ننتقل إلى أخ يقول: السلام عليكم، هل ضروري أننا نقوم يعني بإثبات وثيقة حساب بنكي رغم أنه لدينا المستضيف وهو الذي سوف يستضيفني؟ هل سوف يطلبها مني القنصل يوم المقابلة ذيفي 25؟ هنا نؤكد أخي بأنني سبق أنني وضحت بأنه إثبات حساب بنكي هو مطلوب، ولكن هذا المبلغ الذي سوف تثبته كحساب بنكي يخصك هو مبلغ ليس بالكبير أخي الكريم، وليس بالكثير. يعني في حالة أنك منفرد ممكن أنك سوف تثبت 2000 دولار، هذا هو المطلوب، ليس هناك من مشكل. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح. وفي حالة أنه مثلا متزوج فضروري أنك تثبت 4000 دولار. قدر ما يزيد الفرد يعني هنا تزيد أو يزيد إثبات يعني هذا الحساب البنكي ماديا أخي الكريم. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى المصطفى حسيكو، هو من المتابعين الأوفياء للقناة، مقيم بنورث كارولاينا. يقول في السؤال أو التعليق: ابني جلال، موضوع في غاية الأهمية، ننتظر تفسير مفصل منك عن كل القوانين. إن شاء الله خير مصطفى حسيكو. على حسب ما استنتجت هو أنك قد تابعت البرنامج الذي قمت بتنزيله قبل أيام عن في حالة أنه فاز دونالد ترامب بالرئاسة الأمريكية، القوانين المستقبلية التي تتعلق بالمهاجرين، هل هناك من تغيير إلى غير ذلك؟ أعدك مصطفى حسيكو إن شاء الله خير، ممكن أنني سوف أقوم بتنزيل برنامج خدمة لك ولكل الإخوة الذين لديهم نفس التساؤل المطروح من طرفك عن في حالة أن ترامب فاز بالرئاسة، هل هناك مستجدات تخدم المهاجر أو أنها لا تخدم المهاجر فيما يتعلق بالهجرة للمهاجرين الجدد، أو كذلك المهاجرين الذين هم مقبلون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية مستقبلا. وبالتوفيق مصطفى، ومرحبا بك دوما في القناة. ولا بأس مصطفى أن تشاركنا مستجدات لم الشمل المقدم للأبناء أو الابن الذي هو لا زال بالمغرب، وأنت إن شاء الله قدمت له بالولايات المتحدة الأمريكية، ولو لمحة بسيطة لكي نطمئن على ملفه. ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل إلى الأخ إيفان ماكس، يقول: كيفية التسجيل في القرعة الأمريكية؟ سبق أنني أخي إيفان قمت يعني بتنزيل برامج مرات ومرات متكررة عبر القناة عن كيفية التقديم في القرعة الأمريكية. ممكن أن تقوم بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيد أكثر وأكثر. هنا التسجيل هو مجاني في القرعة الأمريكية، فقط لازم أن نجد هذا الشخص المقدم على القرعة تتوفر فيه الشروط مكتملة. وكذلك في حالة أنه لا يعرف كيفية التقديم ممكن أنه يلجأ إلى مكتب متخصص للتقديم في القرعة، أو أنه يلجأ إلى نادي انترنت أو صديق أو شخص مقرب من العائلة، ليس هناك من مشكل. بالنسبة لنادي انترنت أو مكتب متخصص للتقديم على القرعة الأمريكية، ممكن أنك
تلجأ له وتقول له بأنني أريد التقديم على القرعة الأمريكية. بالطبع سوف يقوم لك بهذه الخدمة، ولكن لازم أن تقوم يعني بمنحه أو أداء واجب له ثمن رمزي، مبلغ رمزي، لأنه سوف يقوم لك بخدمة التسجيل لك في القرعة العشوائية الأمريكية. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت رجاء نصراوي، تقول: الله يخليك أخي، ممكن أن تقول لي أين آخذ اللقاح؟ أنا أبحث عنه في بلدي، وعندي موعد في أكتوبر، وأنا أسكن بمدينة مراكش. إذا لديك عنوان يعني فيه أقوم يعني باللقاح، فممكن أنني أسافر إليه. الله يرحم لك الوالدين. وأنت كذلك الأخت رجاء نصراوي. إذا هنا رجاء، لازم أن توضحي لنا، هل أنت فائزة بالقرعة الأمريكية لسنة 2024 ومحدد لك موعد المقابلة في أكتوبر بالطبع بالقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء المغرب، أم أنك مقدمة على فيزا يعني في شكل آخر، مثلا لم شمل إلى غير ذلك؟ إذا لازم أن توضحي لنا هذا. بالنسبة للمناطق أو المنطقة التي ممكن أنك تأخذين فيها اللقاح، كنصيحة مني إليك، المستوصف أو المستشفى الذي لديكم بمدينة مراكش، ممكن أنك تذهبين له وتسألين عن عنوان ومكان يعني مستشفى أو مستوصف أو إلى غير ذلك. ممكن أننا نقوم يعني بأخذ التطعيم ضد فيروس كورونا. وغالبا هنا نؤكد، في حالة أنه لم تجدي بمدينة مراكش، فممكن أنه سوف تجدي يعني مركز يعني اللقاح بمدينة الدار البيضاء. وبالطبع أنا أعرف جيدا بأن هناك مسافة، سوف تسافرين من مراكش، مدينة مراكش، إلى مدينة الدار البيضاء، وإن شاء الله ممكن أن تقومين بهذا الإجراء. ولازم أن توضحي لي الأخت رجاء نصراوي، هل سبق لك أن أخذت مثلا الجرعة الأولى، أم أنك لم تأخذي بتاتا يعني التطعيم ضد فيروس كورونا؟ لأنه من المستحسن ومن الأفضل أن نجد بأنك أخذت جرعتين كلقاح ضد فيروس كورونا، لأنه جرعتين هي المطلوبة، ليس هناك من مشكل، والمهم نجد معك جواز التلقيح في الأخير. ولا بأس رجاء نصراوي، ممكن أن توضح لي أو توضحي لنا التاريخ بالضبط الذي هو محدد لك، يعني الموعد بالقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء. وبالتوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى السؤال الآخر من طرف الأخت أو الأخ محمد القاسم، يقول: السلام عليكم أخونا، سؤالي يتعلق بلم شمل أخواتي وأمي، ولدينا لم شمل هجرة إلى أمريكا. كم تستغرق المرحلة الأولى والمرحلة الثانية؟ والآن في سفارة، كم المدة والوقت حتى يحددوا لنا الموعد؟ إذن هنا لدي سؤال لك محمد القاسم، هل أنت المعني بالتقديم للأخوات والأم بأمريكا؟ هل استعنت بمحامي أم أنك اشتغلت لوحدك للتقديم؟ الولاية التي تم فيها التقديم، وكذلك توضح لنا تاريخ تقديم الملف المتعلق بلم شمل هجرة للأخوات والأم. أتمنى أن يكون يعني الجواب واضح، وبالطبع عندما سوف تتضح لي معالم السؤال أكثر وأكثر سوف أجيبك في البرنامج المقبل. وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل إلى أخ اسمه عزيز الدبيهي، أظنه من المغرب. يقول الأخ جلال: ممكن أنك تعطي للناس مواقع عبر الإنترنت التي تتعلق بالأعمال لكي يدخلوا لها ويبحثوا، ليس أنهم يذهبوا بأنفسهم إلى مراكز العمل مباشرة، لأنه في حالة ذهبوا إلى مراكز العمل المباشرة سوف يقول لهم لازم أنكم تدخلون إلى الموقع الذي به البحث عن الأعمال، وكذلك أشياء وأشياء. هنا كذلك قال بأنني قد ووضحت أكثر من يعني 10 دقائق، ولكن لم يعني أوصل المعلومة جيدا. إذن الأخ عزيز، لتصحيح المفاهيم،
أنا هذه القناة متعلقة ومتخصصة بالهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية على العموم. أنا أسهل على الكل بدون استثناء. أنت النقاط التي تفضلت بها هي نقاط محترمة، ولكن لتصحيح المفاهيم لك أخي الكريم، اعلم بأنني أنا أقرب المهاجر من أشياء ممكن هي بعيدة عليه، ولكن بالنسبة لأنني أدقق في أشياء، يعني كما فضلت أقوم يعني بوضع يعني مواقع العمل بأمريكا إلى غير ذلك، فهذه الأشياء لازم أن يشتغل عليها المعني بالأمر بالولايات المتحدة الأمريكية. أنا ليس يعني لدي مشكل لكي أقوم بوضع يعني المواقع، موقع تلو موقع عبر فيديوهات في القناة، ليس لدي مشكل، ولكن أنا دائما أقوم يعني بوضع الانطلاقة للمهاجر، والمهاجر لازم أنه يسير ما بعد الانطلاقة ويتمم يعني المسار إلى أن يصل إلى القمة أخي الكريم. كل شخص يعني لازم أن يشتغل على نفسه. نحن نساعد عبر القناة لإعطائكم يعني معلومات لكي تفيدوا ولكي تستفيدوا. هذا هو المضمون من محتوى هذه القناة. نحن نسهل للهجرة والمهاجرين كل ما هو يتضمن الحقائق ويتضمن المعلومات ويتضمن يعني أشياء مهمة يبحث عليها المهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هنا بالنسبة للبرنامج الذي قمت بتنزيله سابقا عن كيفية البحث عن عمل بالولايات المتحدة، وضحت من الألف إلى الياء كل ما هو مهم. أما بالنسبة للعناوين يعني الإلكترونية التي تتعلق بمراكز العمل، هنا أكدنا بأنه لازم على الشخص أن يبحث، وإن بحث سوف يجد، ليس هناك من مشكل، والمواقع هي متعددة ومتوفرة بالولايات المتحدة، ليس هناك من مشكل. أنا أعطيت الانطلاقة، ولازم على هذا الشخص الذي يطالع هذه القناة لازم أن يباشر كل ما هو مهم نقوم بطرحه في القناة، ويشتغل على أشياء مستقبلية لكي يعرف ما له وما عليه وما هو المطلوب منه أخي الكريم. وللتأكيد أنا أظل إنسانا أخطئ وأصيب، وأنا متأكد بأنني وضعت كل معلومات مهمة تتعلق بالبحث عن عمل بالولايات المتحدة. طرحت الكيفية، ولكن الأشياء الأخرى المهمة لازم أن يشتغل عليها كل من هو معني بإقامته بالولايات المتحدة للبحث عن عمل بدون مشكل بدون عرقلة. أتمنى الأخ عزيز دبيهي أن يكون يعني الجواب وقد صححت لك المفاهيم، ومرحبا بك دوما في القناة. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.